السلام عليكم الاخوه. اليوم راني دايز في ال chantier. ها انتم السيارة ديالي، انا غا واقف deuxième position، فهمتي؟ وبان لي هاد الخضار، كيبيع، ماشي خضار، كيبيع غير البطاطا في الطريق، وعنده واحد البيكوب، فهمتي؟ وكيعبر الخناشي ديال 5 10 كيلو اللي بغى البطاطا. الشريف، البطاطا عندكم شحال؟ البطاطا عندنا 40 ريال. 40 ريال. عرفتوا شنو هي 40 ريال؟ 40 ريال هي 2 دراهم، 2 دراهم بالصرف ديالكم نتوما على طريق البنكه هي مضروبة ب 11، هي 22 دينار. 22 دينار ديالكم قيمة كيلو د البطاطا ديالنا حنايا. وانتوما حاليا راه معروف انترنت، كتدخل في اي موقع ديال الانترنت معروفة البطاطا عندكم لحقات 100 دينار، ولو نقصات في الثمن وكل شيء لحقات 80 70 دينار، فهمتي؟ ولهذا ما تقولوش ليا انا علاش. اولا وقبل كل شيء خصكم تعرفوا علاش انا كنبين لكم هادشي، وديما كنقول لكم كنبين لكم الخضار، كنبين لكم الفروته، كنبين لكم اللحومات، والنهار اللي بينت لكم المرسى تبارك الله داك الحوت عندنا براطو، فهمتي؟ باش نتوما تنوضوا تحلوا عينيكم وتقولوا علاش الحكام المغرب وجدوا الوفرة، وجدوا الخضرة، وجدوا الفروته، وجدوا الخير للمغاربة، والحكام ديالكم نتوما ما داروا لكمش هادشي، وليتو كتخابطوا وكتضربوا غير على قبل البطاطا. وفهموا علاش انا ما بينكم وبيا ما كاين حتى حاجة، ما كاين لاش تدخلوا عندي وتعايروني. انا كان هادشي كنقولوا للحكام الجزائريين باش يتفرقوا على المغرب ويتفرقوا على ديك الصحراء. الصحراء راه اسمعوا لي نقول لكم وديروها في راسكم، هادي كنقولها للحكام، كنقولها لذاك بوتفليقه وربعته، راه والله الا راه كتضيعوا وقتكم. راه 43 عام هادي وانتم مصدعينا وما صورتوا والو وما غادي تصوروا والو، وراكم دايرين البلاد ديالكم الهاوية، فهمتي؟ وبقاو تخسروا فلوسكم في الشريان ديال السلاح والشريان ديال حنا راه ماشيين معكم قدا قدا، ولكن هادشي كلشي هاد الفقر اللي نتوما فيه واللي حتى حنا لو كان دوك فلوس ديال السلاح خسرناهم في المشاريع ديال الطرقان والسبيطارات والمدارس وكلشي، لو كان دابا حتى حنا حالنا غيكون احسن، ولكن نتوما جعلتونا نشريو السلاح باش نحاميو راسنا. اسيادي، قلت لكم الثمن ديال البطاطا راه 2 دراهم عندنا، وانتم عندكم 100 دينار، ودوروها مزيان في راسكم. هذا انا هاك دايز في الطريق، ها الطوموبيل ديال stationnement ديالي راهي واقفة، ها عقلوا على البلاكه ديالها، هي شفتوها وقلبوا عليا، هاي هذه. allez، السلام عليكم.